السلام عليكم الشباب، كيف الحال؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ من بعد لا سيونس اللي درنا الاخرى ديال لامديك موين ولا ميزون كيفاش لا ميثودولوجي دو لا ميزون بلاص ديالو. سويت على دوموند ديال بزاف الاصدقاء. اليوم ان شاء الله نحاولوا نهضروا على لا ميثود ديال سميد. لا ميثود جابونيز اللي عارفين، اغلب الناس عارفين لا ميثود جابونيز اللي كيستعملوها الناس بور اوبتيميزي يعني طون شونجمون دو فورما ولا شونجمون دوتي دو برودكسيون ولا دو هذا. يعني لو طون لا ميثود كتستخدم باش ينقصوا من الوقت ولا الوقت ديال لاغي causé par un changement de forme en général, ou bien un changement de série, ou bien un changement de produit, un produit à un produit par exemple. Voilà. Alors نبداو ان شاء الله ونتوكلوا كما ان شاء الله نحاولوا نشوفوا كيف ما ديما نحاولوا نشوفوا كومون ميتر ان بلاص هاد لا ميثود هادي. يعني لا بارتي تيوريك تقدروا تلقاوها في الانترنت. هنا نكونسونطرو بزاف على لا بارتي براتيك وكومون ميتر ان بلاص هاد لا ميثود هادي. اليوتيوب راه فيه بزاف دي فيديو ديال ليكسبليكاسيون ديال هذا، مي حنا نحاولوا نشوفوا لا ميثودولوجي دو لا ميزون بلاص ديالها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبداو ان شاء الله. اول حاجه لو سميد est une méthode qui cherche à réduire le temps de changement de série كما عارفين. الهدف الاول ديالها هو لو شونجمون لا ريدكسيون ديال لو طون دو شونجمون سيري. لا اش كتعني لابريفياسيون ديالها single minute exchange die. يعني l'explication ديالها échange d'outils en moins de 10 minutes par exemple, ou bien signifie que le temps de changement d'outil en minutes ne doit comporter qu'un seul chiffre. يعني نحاولوا يكون لو طون شونجمون ديالنا من 1 minute حتى 9 minutes. وفي لو كا ديال الفورمولا 1 دابا نشوفوا في ليكزامبل ديالها في الاخر غتلقى تقريبا كيديروا واحد 7 سكوند تقريبا، يعني 7 سكوند 9 سكوند ديال الطون شونجمون ديال كامل ديال الروايد ديال الطوموبيل ديال الكاربيرون ديال كلشي. دابا نشوفوا ان شاء الله في الاخر ان شاء الله بحول الله. هاد لا ميثود هاد الشباب كيستخدموها هي اوتيل الناس ديال لا برودكسيون والناس ديال لا مينتونس. اي ريسبونسابل برودكسيون كان عنده دوتي شونجمون دو سيري ولا شونجمون دو فورما ولا شونجمون دوتي دو برودكسيون، سواء par exemple des bobines d'emballage ولا دي مول شونجمون دو مول par exemple. يعني باش كتحاول تباسكولي من ان برودكسيون لين اوتر برودكسيون ديال ان ارتيكل ا ان ارتيكل بي او لو شونجمون دوتي. يعني هاد لا ميثود هادي تنفعك بزاف، وهاد لا ميثود كيشارك فيها الناس ديال التكنيك، الناس ديال الماتنونس والناس ديال لا برودكسيون بيان سور مع الناس ديال الكاليتي. Alors, quand est-ce qu'on applique le SMIC? Le SMIC, il s'applique entre la dernière pièce produite du premier série A, par exemple, la dernière pièce, c'est le début de l'usinage de la pièce B, la bonne pièce. Après le réglage automatique, c'est la bonne pièce. Le temps d'arrêt de la machine, c'est l'intervalle qu'on déroule l'application de la méthode SMIC. من آخر بياسة دات لها لا برودكسيون ديال البرودوي A حتى أول بياسة اللي دارت من ورا الريكلاج دو بون كاليتي من برودوي بي. هاد لو طون هذا كامل كيتسمى، هذا هو لو طون اللي كنديرو فيه كنابليكو فيه لا ميثود سميد اولا كتنفعنا فيه لا ميثود ديال سميد. تقدر تكون لا ماشين اريتي وتقدر تكون حتى هاد لو طون كامل كيكون داخل فيه دي طون ديال نيتواياج باغ اكزومبل ولا بريباراسيون، طون ديال شونجمون دوتي، طون ديال ريكلاج باش ملي كتبغي تلونسي سيري بي باغ اكزومبل. يعني كاين هاد السميد كتنفعنا في هاد الانترفال دو طون هذا. الوغ كما قلنا الشباب في لا سيونس ديال ولا في لا فيديو ديال لا جيستيون برودكسيون، حنا دابا في واحد الحقبه اللي ولات فيها لي شونجمون ولاو فيها لي برودوي فاريي، ولات فيها شحال من حاجه، ولات فيها واحد لا كونكورونس، ولينا كنحاولوا نمينيميزيو لي ستوك، ملي كنحاولوا نديروا لا برودكسيون على دوموند. يعني ملي كتبدا تخدم كيكون ملي عندك هاد لي كونترانت كاملين كيولي في البلانين عندك ضروري ولا خصك كدير لي شونجمون دو سيري ولا لي شونجمون دو فورما باش تكون فليكسيبل، باش تحاول تساتيسفي لي بيزوان ديال لي كليون اللي عندك. الوغ ملي كتكون كثروا عندك هاد لي شونجمون دو سيري لي شونجمون دو فورما، هادو بارمي لي شوز تفرض علينا اننا نفكروا في اون ميثود اللي تعاونونا باش نقصوا لنا لو طون ديال لو شونجمون دو فورما. لان هاد لو طون هذا كيكوزي بزاف، كيكوزي واحد لي بيرت اون برودكتيفيتي انورم، او ميم طون كيطلع حتى لو كو ديال لونسمون ديال البرودوي.
شفتو كيف كاين بزاف لي غيزون نبقى ندوي فيهم ما غنساليوش الشباب باش تعرفوا اللي كتبوسينا ولا اللي غتحفزنا ولا اللي غتخلينا حنا كوم دي ريسبونسابل برودكسيون ولا لا ماتنونس اننا نفكروا باهميه كبيره باش نديروا لا ميزون بلاص ديال هاد لا ميثود سميت سورتو في لي زونتربريز اللي كيخدموا باغ لو ما كيخدموش عندهم دي برودكسيون اللي هما فاريي ولي زارتيكل اللي هما فاريي. يعني ضروري خصك تفكروا في هاد لا ميثود هذا الشباب. حاولوا تاناليز تفهموها وتعرفوا المنافع ديالها وتديروا لها اللونسمون ولا لا ميزون بلاص ديالها في التيران عندكم. نشوفوا باغ لا سويت لا ميثودولوجي كيفاش. الوغ شنو اول ايطاب الشباب هاد نفس السميت كيقول اول ايطاب خصك تكون عندها هاد السميت تقريبا في 4 لي زيتاب. اول ايطاب فيها الشباب الفو اناليزي او بيان ايدونتيفي. شنو اناليزي ولا شنو ايدونتيفيو؟ لي زوبيراسيون انترن و لي زوبيراسيون اكسترن ديال لا ماشين. او لا اوترومون دي كومون فير سا كنفيلميو لو شونجمون سيري كامل كيفاش كنديرو. شنو هو المغزى من هاد ليطاب الاولى شباب؟ المغزى منها هو انك انت تعرف تليستي دير الاناليز وتيدونتيفي جميع لي زيتاب اللي كتمر منها الشونجمون دو سيري. يعني من انك الوقت اللي كتحبس انت لا ماشين باش كتبريباري باش تحبس لا ماشين باش تبدا السيري حتى الديماراج ديال حتى اللونسمون حتى البرودكسيون ديال لا بروميير بياس بون من السيري بي باغ اكزومبل اللي دوينا عليها قبيله. يعني خصك تليستي جميع لي زيتاب واخا يكون غير انك كتهز السير وتحطو هنا ولا كتمشي تجيب بوبينه من تهزها من الشاري وتحط قرب حدا. كاين كاع لي زوبيراسيون كاملين. احسن طريقه باش دير هاد القضيه هو انك تفهمي. يعني كتخلي لوبيراتور خدام عادي كيدير الشونجمون سيغي ديالو كتجي انت كدير واحد الكاميرا على هذا وكتصور كيدير لي زوبيراسيون كاملين من البعد كتصور كيدير لي زوبيراسيون كاملين. فوالا انت دابا ملي تصورتي كيدير هاد لي زوبيراسيون كاملين شنو خصك دير؟ خصك تجيب واحد الورقه كما غنشوفو باغ لا سويت كتحاول تقيد لي زوبيراسيون من عندك كاملين اللي شتيهم انت في لا فيديو الاولى الثانيه الثالثه الرابعه الخامسه حتى الاخر حتى كتسالي لي زوبيراسيون واخا يكونوا يعني شي اوبيراسيون ما كتقول انت ما دايره ماشي مهمه غير كتبها. اي اوبيراسيون ديرها اي موفمون دارو داك الاوبيراتور كتبوه كيف ما بغا يكون المهم كتبو. هذيك كتسمى اي كيف ما كانت هاد لاطاج دارها كتبها. يعني ديباساج خطوات هنا وجابها كتبها حتى هي ما تضيعش له ما ضيعتيش. يعني بحال غادي ترانسفورمي داك الفيديو اللي شتيه سو فورم دو طاش يعني سكسيسيف ديال الشونجمون ديال من اللونسمون من اللونسمون ديال الشونجمون سيري حتى لا فان ديالو. نتمنى تكون يعني دابا نوريكم ان اكزومبل في الاخر. مي هادي هو ليطاب الاولى. il faut analyser identifier la totalité des opérations par lesquelles passe le changement de série dès l'arrêt de la machine jusqu'à le lancement de la première pièce bonne de la série B. Voilà, je pense que القضيه est claire. Deuxième point, deuxième étape, il faut dissocier ou bien extraire. Quoi? عشان نديرو dissocier les opérations externes. احنا دابا جينا في ليطاب اول حاجه ليستينا شنو خصو يدار. يعني ليستينا كاع لي زوبيراسيون اللي كيداروا في الشونجمون سيري. فوالا حنا قيدناهم. كنجيو دابا ليطاب الثاني خصنا نعزلو لي زوبيراسيون اكسترن. شنو هما لي زوبيراسيون انترن لي زوبيراسيون اكسترن؟ لي زوبيراسيون انترن الشباب هما لي زوبيراسيون اللي كيداروا اون انترن ديال على الانتيريور دو طون داغي. لي زوبيراسيون اكسترن هما لي زوبيراسيون اللي كيداروا على الاكستيريور ديال لو طون داغي ديال لا ماشين. فوالا يعني اوبيراسيون اكسترن كيداروا في لا ماشين مازال اون مارش ولي زوبيراسيون انترن كيداروا ملي كتكون لا ماشين حابسه ديك الساعه اون اري. باغ اكزومبل كاين باغ اكزومبل دي زاكسيون مثلا في قبل ما نمشي قبل ما نبدا الشونجمون سيري كنمشي نهز مثلا واحد المول نجيبو من المكازا ولا نقرب المول حدايا مثلا. ديك اوبيراسيون كدير وانا باقا محبس لا ماشين. هذيك تسمى اكسيون باغ اكزومبل ديال ولا ماشين باقا واقفه. يعني كتسمى ديك اوبيراسيون اكسترن. باغ اكزومبل اوبيراسيون انترن باغ اكزومبل خصك تكون داري لا ماشين واقفه باش نقدر ندير ديك الاوبيراسيون. هذيك تسمى اوبيراسيون انترن. نتمنى تكونوا فهمتوا الشباب راه كلير جو بونس. يعني المرحله الاولى كنليستيو لي زوبيراسيون كاملين. المرحله الثانيه كنعزلوا الاكسترن او الانترن. هذه شنو هي؟ دي انترن ودي اكسترن. فوالا troisième partie شباب كونفيرتير. شنو غنديروا لا كونفيرسيون ديالاش؟ كنحاول دابا انا ليستيت لي زوبيراسيون انترن لي زوبيراسيون اكسترن. كما نعاود نفكر لي زوبيراسيون انترن هما لي زوبيراسيون كيداروا على الانتيريور دو طون داغي ديال ليكيبمون اكسترن هما العكس. فوالا كنحاول ندير ماكسيميزي او نحاول كونفيرتي هادوك لي زوبيراسيون اللي كيداروا على الانتيريور ديال الطون داغي يعني اللي كيداروا حتى كتكون لا ماشين واقفه نحاول نديرهم ولا ماشين باقا ما وقفتش.
باش لا ماشين توقف غير مده قليله. يعني كونفيرتير لي زوبيراسيون انترن اون اوبيراسيون اكسترن. يعني نحاول هذوك لي زوبيراسيون اللي كيخصني اللي كنديرهم حتى كتوقف لا ماشين، نحاول نشوف طريقه تقنيه اولا هذا لوجيستيكيه، انني نحاول هذوك لي زوبيراسيون اللي كيديروا حتى كتوقف لا ماشين نديرهم قبل ما توقف لا ماشين. دو تال فاصون باش علاش ندير هكا؟ باش مني نوقف لا ماشين باش ندير شونجمون سيري يبقاو لي غير كيلكو زوبيراسيون صغار نديرهم باش نديماري لا ماشين عاوتاني بالزربه. هادشي باش نقص، باش يكون عندي الوقت باش نربح الوقت. Voilà, préparer à l'avance les conditions de fonctionnement de l'outil, standardiser les fonctions, etc. المهم هذا هو البرانسيب ديال هاد ليطاب الشباب. ليطاب الاخرى عندنا هي il faut réduire les opérations internes et les opérations externes. Voilà. Alors كما حنا دابا بدينا في الاول عزلنا لي زوبيراسيون كاملين، فرقنا بيناتهم دي انترن ودي اكسترن. جينا ليطاب الثالث درنا حاولنا نشوفوا واش طريقه تقنيه دي سوليسيون تكنيك ولا اميليوراتيف باش نحاولوا نحيدوا لي زوبيراسيون اكسترن بليتو انترن نحولهم اكسترن. يعني لي زوبيراسيون اللي كيداروا حتى كتوقف لا ماشين نحاولوا نديروهم ولا ماشين باقا ما وقفاش باش نربحوا الوقت. المرحله الاخرى هي غيدوير شنو؟ يعني خصنا نحاولوا نديروا لا ريدكسيون ديال لو طون ديال لي زوبيراسيون انترن اللي بقاو لنا انترن بعد ما نقدرش نحولهم اكسترن. هذوك لي زوبيراسيون نحاولوا نقصوا لو طون ديالهم، نقلبوا شي طرق، مثلا نديروا شي طريقه ديال السيغاج تكون ستوندار عند كلشي، نحاولوا نفكروا في طريقه سبيسيال تكنيك اللي حنا تعاوننا باش نقصوا لو طون ديال هاد لي زوبيراسيون انترن اللي خصنا نديروا، او ميم طون كنقصوا لو طون ديال لي زوبيراسيون تاعهم اكسترن. يعني ريدوير لو طون ديال الانترن اي لو طون ديكسترن. ونقدروا نديروا ريدوير، ونقدروا نزيدوا على واحد الحاجه اخرى هو او بيان اليميني. نحاولوا نقلبوا على شي طرق اللي يحاولوا اليميني نديروا ليميناسيون ديال دي زيتاب. يعني نحاولوا نفكروا نلقاو دي سوليوشن يا اما باش نقصوا لو طون ديال هذيك ليطاب، او نقدروا يا اما نفيزيونا مع ايطاب اخرى دو فاصون باش نيليمينيو الماكسيموم ديال لي زيتاب. يعني ما نقدروش نيليمينيو، مي نقدروا نفيزيونو بطريقه اخرى مع دي زيتاب اخرين. المهم ليسونسيال ديالنا هو اننا نقصوا من لو طون ديال لاغي، ونقصوا حتى من النومبر ديال لي طاش. هو اللي كاين الشباب. هادو تقريبا هما لي 4 ايطاب اللي كاينين في السميت الشباب. هادو هما لي 4 ايطاب لي تري امبورطون في السميت. يعني كيقول لك واحد كيقول لك واحد مثلا عندهم في الجابون لا ميور فاسون دو ريدوير سي ديليميني. هاد لا ميثود كما عارفين جايه من الجابون. لا ميور فاسون دو ريدوير سي ديليميني. il faut éliminer les réglages. يعني لي ريغلاج الشباب يعني نحاولوا نديروهم باش نديماريو السيري الاولى، السيري اللي جايه الثانيه. كنحاولوا نقصوا نشوفوا دي سوليسيون تكنيك ولا هذا باش نقصوا لو طون، باش نيليمينيو هذوك لي ريغلاج، اولا باش نقصوا الوقت ديالو. الوغ هذا هو البرانسيپ ديال السميت. المهم لينا نحن نعرفوه هو ان كاين 4 لي زيتاب. الاولى خصني نفيلمي هذاك سميتو نفيلمي هذاك الشونجمون تاعي كيفاش خدام اكطوالمون دابا. من جهه كنحاول يمكن فيلمي كنشوف كاع لي زيتاب اللي عندي، ملي كنرجع للبيرو كنشد الفيديو قدامي وكنعاود نكتب لي زيتاب كاملين، ما كنزقل حتى شي ايطاب كنشوفو وثاني حاجه كيعاونني هذاك الفيديو باش من هنا باش نخرج دي سوليسيون اميليوراتيف. ومني نونسي الفيديو الثاني ديال ابري لا ميثود سميت يكون نقدر ندير الكومباريزون بيناتهم ونعرف الوقت بيناتهم شحال. من بعد كندير الفيديو كنكتب هذوك لي زيتاب. كندير ليطاب الثاني هو انني كنحاول نسيباري الانترن والاكسترن. من بعد كنحاول ندير لا كونفيرسيون، نحاول نديبلاسي لي زاكسيون من لي زوبيراسيون انترن لي زوبيراسيون اكسترن. ومن بعد نحاول نقسم لي دوير ديالهم بجوج ولا نيليميني ولا نفيزيون لي زوبيراسيون. هذا هو البرانسيپ ديال السميت الشباب. Le but de toute cette démarche, c'est obtenir la première pièce bonne du premier coup et à chaque fois dans un minimum de temps. Alors la partie pratique الشباب. دابا انا بغيت نبدا هاد لا ميثود سميت كيفاش خاصني ندير لا ميم ميثودولوجي ديال بريسك لا ميم ميثودولوجي ديال لامديك. اول حاجه définir la problématique et l'objectif de lancement de la méthode. يعني خاصك تعرف علاش انت باغي تلونسي هاد لا ميثود، ماشي غنوضتي مع الصباح باغي تلونسي هاد لا ميثود. يعني تقدر تكون انت عندك دي زانديكاتور اللي كيعطيو واحد الفكره اولا كيشرحوا ان كوم كوا راه عندك واحد البروبليم ديال البرودكتيفيتي ولا ديال لا ديسپونيبيليتي ولا ان طو داغي اللي هو الفي. الوغ ملي جيتي تشوف هاك تاناليز داك لو طون داغي لقيتي هاك الطون عندك واحد مثلا واحد لو طون كيكون في لو شونجمون دو سيري. الوغ سي بور سا احسن لا ميثود كنقولوا حنا احسن لا ميثود باش كتحاولنا نقصوا من لو طون دو سيري هو لا ميثود سميت. داكشي بور سا كنحاولوا اننا نديروا لا ميزون بلاص هاد لا ميثود سميت. فوالا هذه لا بروبليماتيك اللي خصني نتباز عليها باش نبغي نلونسي هاد لا ميثود هادي.
ثاني حاجه لونغاجمون دو لا ديريكسيون. الوغ منين نبغي نقرر هاد القرار خصني نبريزونتي لا ديريكسيون شنو الروندمون اللي عندي، وعلاش نحيد الحاجه اللي دفعتني انا نلونسي هاد لا ميثود اللي فكرت فيها بغيت نلونسيها، وكنحاول نشرح لا ديريكسيون شنو هما لي زافونتاج ديالها. من بعد لونغاجمون كنديفيني ليكيب دو طرافاي اللي خاص ضروري يكون فيه لي زانترفونون بين لا كاليتي بين لا برودكسيون وبين لا مانتونونس، لان كلهم كل واحد فيهم غادي ينفع يعطي واحد لا فالور اجوتي لهاد لاناليز لهاد لاناليز هادي. الوغ من بعد نديرو الفورماسيون دو ليكيب على البرانسيپ ولا لي زيتاب اسويف اللي غنتبعوهم حنايا، ومن بعد ان شاء الله كنديرو لونسمون ديال لاناليز. اول حاجه ملي كنبغي نلونسو لاناليز الشباب خصنا كما قلنا ديتيرميناسيون لا لين ا تريتي، يعني نحاول نقلب مثلا عندي بزاف لي لين مثلا كندير لي شونجمون ستيل، نقدر بلاصه ما نلونسي كلشي بدقه واحده لي لين لونسي السميه زعما في لي لين كاملين، نقدر نعزل لا لين اللي فيها باغ اكزومبل لو طون داغي طالع ديال طون شونجمون سيري باغ اكزومبل، هذيك نحاول نبدا بها هي الاولى. من بعد كندير ليطاب الثاني فيلمي اي ليستي توت لي زوبيراسيون دو شونجمون دو سيري، ليستي لي زيتاب اي سي دوغي. فوالا ملي كتبغي توصل لهاد ليطاب كدير كما قلنا كنديرو كنفيلميو هذاك الشونجمون سيري اكطويل كيفاش كومون سا سباس، وكنشدو كما قلنا قبيله وكنقيدو دوك ليطاب كاملين اللي عندنا من ليطاب الاولى حتى ليطاب الاخرى حتى الديماراج ديال السيري الثاني. من بعد كندير ديتيرميناسيون كما قلنا لي زوبيراسيون انترن اكسترن. من بعد كندير لا كونفيرسيون ديال لي زوبيراسيون انترن اون اوبيراسيون اكسترن. من بعد نحاولوا نديروا لا ريدكسيون لا ليميناسيون ديال لي زوبيراسيون. اخر حاجه كنحاولوا ديك الطريقه اللي خرجنا منها وداك لي ميثود اللي ديك لا نوفيل ميثود اللي خرجنا بها ديال شونجمون سيري، نحاولوا نديروا لا ستاندارديزاسيون سو فورم دان مود اوبيراتوار ونفورميو عليه لي زوبيراتور باش نلونسيو ان شاء الله. من بعد كنديروا نفورميو كما لي زوبيراتور على ديك لا نوفيل ميثود، من بعد كنلونسيو لا نوفيل ميثود وكنديروا حتى هي كنفيلميها حتى هي. دابا شباب مثلا كما قلت لكم قبيله كيف كنشوف لي فيش اللي يقدروا يعاونوني في هاد لا ميثود هادي. اول حاجه في لا بروميير ايتاب ديال لاناليزي ايدونتيفي كنحاولوا كما قلت لكم نديروا نفيلميو هذاك لو شونجمون سيري. كنجيو كنديروا هاد لافيش هادي كنكتبوا جميع لي زيتاب اللي عندنا هنا من ا حتى الاولى هذا هذا النيميرو ديتاب الاولى الثانيه اكسترا جميع لي زيتاب كما قلت لكم قبيله كلشي نقيدو. يقدر يكون غير ديبلاسمون جوج خطوات هنا نهز السيروت نجي نقيدو حتى هو اللي كيدير لوبيراتور نقيدو كل حاجه. هنا ملي كنقيد لوبيراسيون هنا باغ اكزومبل كنجي هنا هادي اش كتعني هاد البارتيه بوزيسيون ديال الكرونو، حيت ملي نبدا الفيديو انا طلق الفيديو الشباب كيكون بحال الكرونو حتى هو خدام. الوغ ليطاب الاولى ملي كتسالي كنقول مثلا كانت البوزيسيون دو كرونو في ليطاب الاولى كتكون زيرو، ولكن ملي سالات ليطاب الاولى مثلا ليطاب في ديمارات ليطاب الاولى كان زيرو. ملي غنجي ليطاب الثانيه غنجي الكرونو نلقى باغ اكزومبل ولات ملي تبدا لوبيراسيون الثانيه غنلقى بانها ولات لو طون مثلا 15 مينوت 15 سكوند باغ اكزومبل. ليطاب الاخرى نلقى البوزيسيون ديال الكرونو ولات ب 15 ولا طلعت ل 23 سكوند. ليطاب الاخرى طلعت مثلا 50 سكوند، الاخرى دقيقه ونص. مثال لوبيراسيون الاخرى ولات مثلا في 3 دقائق. ممكن نكتب كاع جميع على فان دو شاك ايتاب كنكتب قدامها الوقت اللي لقيت في الكرونومتر ديك الساعه، حتى كنهبط بهم كاملين هنا كنساليهم كاملين وكنجي هنا في الاخر كنحسب كل ايطاب كندير هذه الايطاب كندير لو طون هذا ديال لا فان دو لوبيراسيون ناقص لو طون ديال ديبي دو لوبيراسيون كيعطيني لا ديوري ديالها ديال ليطاب شحال تقريبا 1 سكوند ولا 1 مينوت شحال هذا في الاخر كيعطيني هنا التوتال ديال كل شغل عندي كل اوبيراسيون ولا ديوري ديالها قدامها. نتمنى تكونوا فهمتي. راه جو بونس راه كليغ الشباب، اللي ما فهم شي حاجه يتواصل معايا نشرح عليه. راه الواتساب تلقاوه ان شاء الله حتى هو في الديسكريبسيون. هنا ليطاب الثانيه الشباب ملي قلنا نجيو ديسوسي. فوالا حنا قيدنا النومبر ديال النيميرو ديال ليطاب، ديسكريبسيون ديال ليطاب، البوزيسيون دو كرونومتر ديالها، الديغي ديالها شحال. كنشوفو هنا كنكوشي واش انا اوبيراسيون اكسترن ولا اوبيراسيون انترن. كنعزلو واش كنشوفو هاد لوبيراسيون واش دارت اون طون في الوقت ديال لاري اولا خارج وقت لاري. ليطاب الثالثه نفس الشيء كنحاولو نقيدو النيميرو ديال ليطاب انترن وكنشوف شنو لاكسيون ميتر اون بلاص باش نحاولو نردوها اوبيراسيون اكسترن. قلنا كونفيرتير لانترن اون اكسترن، يعني كنشوف هاد لوبيراسيون انترن اللي هذا شنو خصنا نديرو باش نحولوها اوبيراسيون اكسترن. الا كان سي بوسيبل شنو لاكسيون ميتر اون بلاص كنقيدوها شكون الريسبونسابل لاكسيونير اللي خصو يديرها. فوالا من بعد كنجيو الشباب هنا ليطاب الاخرى اللي هي ريدوير، يعني كنقيدو لو طون ديسكريبسيون ديال النيميرو ديال ليطاب لي ديسكريبسيون ديالها تيب ديال ليطاب واش انترن ولا اكسترن.
الديغي انيسيال اللي كانت فيها في الاول كدير في ديك لوبيراسيون، الديغي اللي خصنا نقدروا نوصلوا ليها ابري لانترفونسيون ديالنا، اولا ابري لا سونسيبيليزاسيون، ولا ابري لا سوليسيون تكنيك اللي غنديرو، اولا ابري لا سوليسيون اميليوراتيف اللي غادي نديرو الشباب. كنعرفوا نقيدوا لا ديغي اتاندر، لا ديغي اللي بغينا نوصلوا ليها. مثلا كانت شي اوبيراسيون الديري ديالها باغ اكزومبل دقيقه و20، انا نقدروا نديرو اوبجيكتيف اننا نديروها غير في دقيقه باغ اكزومبل. المهم بحال هكا، بحال سيت ان اكزومبل هذا كتحاولوا نشوفوا شنو هي لا سوليسيون. مثلا كان كيديبلاصا عنده كيديبلاصا انه يمشي يجيب مثلا المول من مكازا، ولا يجيبو من طابله من لاين اخرى ويجي هنا، ولا يمشي يقلب على سيروت باش يحل المول ديالو. يعني هاد لي زيتاب كانوا الا قربنا لداكشي غادي ينقص لو طون ديالها. كيف حنا كنحاولوا نديرو هاد لو طون فيتور اللي غيقول لي. ولكن هادي التوتال ديال لو طون اكطويل و طون فيتور ان شاء الله اللي غيكون عندنا. ولا صافي الشباب، هادو هما تقريبا لي زيتاب اللي كيداروا. وكنحاولوا ملي كنساليو هاد الاناليز هادي كامله كنحاولوا نعاودو نكتبوا لي زيتاب جداد بلي طون خصهم يداروا فيهم جداد. كنفورمي فيهم لي زوبيراتور، لوبيراتور كيخدم اشنو خصك دير شنو خصك دير شنو خصك دير. فوالا، وكنديروا دي تيست وكنلونسيو الخدمه ديالنا. ومع الخدمه راه بشويه بشويه حتى كيتفورما لوبيراتور، راه كيغياليزي داكشي ان شاء الله مزيان. يقدر يكون لو طو دو غياليزاسيون في الاول ديالو ثقيل، مي ابخي تقدر تكون غياليزاسيون 100% ديال داكشي اللي سكي ا ايتي بلانيفي غيتغياليزا باردون 100%. انا تقريبا كاين واحد الفيديو الشباب، هنا تشوف واحد الفيديو ديال السميد، من تقريبا الانفلونس ديال السميد. تلقاوه تقريبا. شوف الشونجمون كيفاش، خليكم تشوفوه. او كيفاش كان عندهم في الاول الناس ديال الفورمولا ديال سباق السيارات، كيفاش كانوا خدامين. كيجيبوا واحد كيبدل، مثلا كيضرب عنده كيبدل الجهد باش يبدل هذاك الحلال ليكرو ديال الرويضه. الاخر كيضرب حتى هو عنده جهد باش يدير الكاربيرون. يعني كيضربوا الوقت بزاف باش يبريباريو واحد الطوموبيل يوجدوا يبدلوا الرويضه ديالها باش تمشي الطريق. شو دابا تقريبا ابري. شو دابا هذه تقريبا هي. شو دابا ابري لا ميزون بلاص ديال لا ميثود سميد، البرانسيپ ديال سميد عندنا ديال الفورمولا 1. شوفوا هاد ليكزومبل ديال الطوموبيل شحال توقف تقريبا، وغيتبدل لها الروايد كاملين، وغيدير لها الكاربيرون على الله شنو داكشي كيدير تما حنا ما عارفينوش. شوف شحال ديال الوقت تقريبا. شو دابا تقريبا 7 لي سكوند الشباب، ولا 6 لي سكوند. شوف بدل كل مشى. شي البرانسيپ ديال السميد تكون راه الفكره واضحه، ما خصهاش يشرح. شوف تقريبا في 7 سكوند بدلوا لها الرويد كاملين، داروا لي يعني حتى الطريقه ديال يعني حتى الطريقه ديال الصيغاج ديال لي فيس ولا هذا تبدلات. يعني هما حاولوا نديروا دي سوليسيون تكنيك باش يكون الشونجمون بريسك منعدم. يعني تقريبا شحال بدلوا من ارتيكل هما دابا بزاف الروايات، داروا الكاربينو ما شنو داروا الله شنو داروا، عطاو الشراب الاخر ولا ما هذا. المهم هاد لو طون كامل في 7 لي سكوند. يعني هذا هو البرانسيپ ديال السماد الشباب. يعني اي واحد فيكم خدام شي سيرفيس ريسبونسابل برودكسيون ولا سوبرفيزور برودكسيون ولا مانتنونس، حتى هاد القضيه دي تقدر تستخدم حتى في لو طون ديال ريغلاج ديال المانتنونس. يعني ملي كيكون هذاك الشيء طون ديال البريفونتيف ديال المانتنونس، كتحاول تبريباري دير الميم برينسيپ. كتعتبر بان لا غي ديال لا ماشين والديماراج ديالها عباره عن واحد لو طون. خاصك انت فيه طون بحال طون دو شونجمون دو سيري. تقدر تعتبر انت لا ميم شوز، وتحاول ديفيني لي زوبيراسيون اللي عندك ديال المينتنونس. لي زوبيراسيون تقدر حاجه تقدر دير لا ماشين باقا خدامه ديرها، الحاجه اللي خاصك دير حتى توقف لا ماشين ديرها. بريباري لي لانترفونسيون ديالك هذا الى اخره. يعني هذا البرينسيپ تقدر تخدم فيه حتى في البريباراسيون ديال لي انترفونسيون ديال لا مانتنونس. لا ميم شوز بوغ لانست برودكسيون، هادي راه مهمه بزاف. اللي عنده طون شونسون صيغي وعنده المشاكل بزاف، وهذا خاصو يحاول يعطي هاد ليطاب هادي يعطيها حقها. يعني من شوف في لابارتي ديال لابارتي الثالثه ديال كونفيرتي لانترن اون اكسترن، هذيك لوبيراسيون مهمه بزاف. عطيوها الحق ديالها. ديروا دي غينيون نتاو ليكيب الناس اللي معاك ديال التكنيك. قول الناس ديال التكنيك قلبوا لي شغل سوليسيون باش نحيد باش نقص عليا ليطاب مابقاش نديرها. شنو هي لا سوليسيون اللي خصني ندير؟ المهم خدموا دماغكم مزيان وعطيوها الوقت ديالها
باش تخرجوا بدي سوليسيون تكنيك اللي غينقصوا عليكم واحد الوقت بزاف. انا ان كليون درنا مع هاد لا سوليسيون هادي، ربحاتو عنده بزاف لي سونجمون دو سيري في النهار. ربح تقريبا ليكيفالون ديال ساعه تقريبا و20 ثانيه في النهار. من ضربنا على 360 يوم، ضربناها في لا برودكتيفون ديالو، لقينا تقريبا عنده ربح واحد الربح ديال 800 مليار في العام ديال الربح، ديال الربح في تيفر دافير اللي تزادتو كان عدو ديال المونكان كاني. هذيك الساعه في النهار ضربناها في 360 يوم يعني ديال الخدمه، لقينا تقريبا كان عنده واحد الضياع ديال المليار ولا 800 وشي حاجه المليار، على حساب لي جور دو طرافاي اللي غادي يربح في العام افيك لا ميزون بلاص ديال لا ميثود سميت. الوغ الشباب، نتمنى تكونوا توفق شرح لكم لا ليطاب اون بريف. جو بونس راه الي كلير. اللي محتاج شي حاجه تواصل معايا في الواتساب. ونشجعكم الشباب، الوغ حاولوا تكونوا كومبيتيتيف، حاولوا تفهموا البرانسيب وتفهموا لا ميزون بلاص ديالها. الوغ الداتا تيوري راه سي فاسيل وتقدر تلقاها بارتو مي حاول تفهم البرانسيب وعلاش شنو المغزى من هاد ليطاب، شنو المغزى ديالها، شنو الهدف منها، وتحاول تاديري معاك الناس باش يمشيو معاك فيها. وراه فيها بزاف تربح وغتعاونك بزاف في لا برودكتيفيتي ديالك. الوغ شباب، شكرا بزاف على المتابعه ديالكم، اي على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.